السلام عليكم. عندي الدار ديال المبرة، هذه دارة جديدة بالباج والترابي والصقلي، فيها 9 المخاد وفيها 8 متر و40 في التلميط، باقي rouleau. كل يفصل على عبارو، اللي عنده شي séjour او بيت الكلاس. مبرة محفرة، مبرة غزالة ما شاء الله. شوفوا كيفاش كتبارى. اللي بغى هاد الدارة متواجدة في كازا. الرقم ديالي هو 06 96 86 55 71. كنديرو التوصيل لجميع المدن. الثمن ديالها هو 1000 درهم والتوصيل فابور. شوفوا ما شاء الله القفه ديالها، راه دارة غزاله ما شاء الله، والمخاد راه مخدومين على deux faces كلهم مبره، والطلميط راه حتى هو كله مبره، ما داخلش فيه ال simple، راه باقي rouleau. يدير 3 سدادر، اللي بغى يزيد ال simple راه يدير ليه حتى كثر. 8 متر و40 و9 المخاد. نعاود الرقم ديالي 06 96 86 55 71، كازا، وكاين التوصيل 1000 درهم.